أنا مفهوم يقول وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. هذا يامس يا يبحر. علمونا كي علمونا قال لك يا ودي ولدكم راه طاح في البحر، اسمو روحوا حوسوا عليه. نحوسوا ما صبناهش، وحنا هذه اليوم عندنا يومين حنا نحوسوا عليه وما صبناهش. الحماية المدنية والجدارميه كاع راهم واقفين، ربي يخلصهم ان شاء الله. ثاني خوتنا هذا ما نطلب من ربي، ربي هو اللي يخلص. هات واحد اخر avancer ال point هذيك عند هذاك الصخري avancer le maximum. Normalement راه عندنا احتمال بلي راهم تحت الحجرة. البحث الاولي كاش ما بالكم كاش ما شفتوه.